السلام عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس؟ بخير؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. تحياتي للجميع ان شاء الله. كما كيبان لكم هنايا راني جمعت البيت ديال البنات، بغيت نعدل فيها شي تغييرات. راكم كتعرفوا خصنا دم يقلب ويشقلب. داك اللون قال لك ماماك ما بغيناش داك اللون يبقى لنا في البيت، زولينا هاد الاحمر صافي طلع لنا في راسنا وصافي. داكشي اللي كندير دابا غادي نزول عليا هاد الغلوفه، راه حتى بديت كنحيد مع دابا راكم كتعرفوا بدا الحال كيبرد. شوف هاد المونيكا اسراء حمقتها مسكينه، تقول لها جلسي، تقول كتهضر معاها، تقول يعني مسيطرة عليها، كتقول لك ديالي تنعس حدايا، سافرنا كتقول لك نديها معايا. عرفتوا شي عايشه واحد العيشة وهاد المونيكا خاصة والله. المهم هذه اللي شريت لها في العاشر وعجبتها بزاف بزاف، يعني قالت لباها، قالت له هذه احسن cadeau با جبتي لي. كما كيبان لكم هنايا الماريو ديالهم معاوط وطويت لهم الحوايج الضروري اللي غادي يتلبسوا ان شاء الله في المدرسة، عاوط لهم الكتوبه ديالهم، عاوط لهم حافظ السبردينات ديالهم ديال زعما اللي كيخرجوا بما يدير شي خريجات. اما الاخرين عندهم باقي لهم الصنيدات، باقي كما كتعرفوا باقي السخانه زعما حتى يبدا يبرد الحال هادي يبداو يلبسوا السبردينات والبوطات. هنايا عملت لهم الحويجات ديالهم، هنايا عملت حويجات ايمان، والفوق عملت لهم داك السويكات ديالهم، محفظة اسراء صغيرة، عملت لهم داك العطار ديالهم. المهم عوضت لهم المسائل ديالهم الضرورية، عملت لهم كوليطات مشيطات كلشي سقدتو لهم باش ما يحتاجوش عاد يقلبوا على شي حاجة، كلشي يلقاوها قدامهم. كل وحده عملت لها في السويك ديالها كوليطات والخلايل باش الحاجة كتبقى باينة قدامهم. صافي دابا غادي نبدا نستعدوا. هما اللي عملت هاد الشويبي هذا، الصراحة ماشي غليظ بزاف، داك المبرة رقيق، هذاك المنيطات رقاقين بهذا ديالهم. حسب انا العائلة عندي مريضه بالحساسيه، ما كتبغيش داكشي القطان ولا كتبغي داكشي الصوف ولا كتبغي داكشي يكون رقيق، يعني نتوما كتعرفوا الحساسية كتبغي يعني كتبغي شي حاجة اللي رقيقه. هادشي اللي كاين. المهم غادي نبدا نعمر المخايد هادو، ما غير الصوف، غير داك اللاواط، ما دايرهش داك الصوف وداك الحاجة اللي فيها الحساسية، دايرة غير داك اللاواط في المخدات. المهم هكا غادي نشوف لبسات الكسوة حمراء. شوف عباد الله حمقت هاد المونيك. انا كنجمع هي كتجي تجبد لها حوايجها وتقيسهم لها. هاد الكسوة عيات لاصقه فيها خالتها كتقول عطيها لي العائلة ديالي، هي كتقول لها والو هادي المونيكا ديالي نخليها المونيكا. ها نتوما ميلت هادو حطيتهم في الارض باش ان شاء الله غادي نحشيهم في لابادوره. دابا غادي نصبنهم نحيدهم من الطريق نطويهم. وهنا خلاص راني بديت كنلمط. ايوا خوتي شوية بشوية. المهم جمعت البيت هو الاول، دخلت ليلو على الصباح حيدته كيف فطرت دخلت ليلو، بقاو لي الشغل الاخر دغيا دغيا عملته، عملت الكفتة وشوية ديال بطاطا وفلفله قليتها. ايوا وصافي. هنا كنهضر معكم كنبين لكم هاد الجناب ديال الكامه، يعني كنصبن انا داك الغلاف ديال الكامه كنصبنو كنحيدو كنصبنو عاد كنولي نردو باش انا ما عملناش ديك الغلافه ديال اللاستيك فيها. شنو كنت نقول لكم، يعني نتوما كتشوفوا حتى في الجناب ديالهم داك الميكات ما حيدتهمش، راكم كتعرفوا بحال ايمان كتحتفظ على الحاجة ديالها، ولكن اسراء عندها غير الله يعطيك الصحة مما قاصد تخلي طبعه. ايوا هادشي اللي كاين. المهم غادي نسقد هاد الميطه هادي نعوضها مزيان. دابا حتى اللي كيصور راه مشغول، يعني انا كنصور بيد وكنصور بيد، ولكن حتى اللي عيطت للعائلة تشدت لي التليفون. دابا صافي. دابا هنا غادي نمسح. نتوما كما قلت لكم كيجي مزيونين هاد ديال الكامه كيجيو مزيونين كيلصقوا صراحة عجبوني مثالو، يعني كيلصقوا ما فيهمش داك البلعه الحساسية وداك الغبرة اللي كيشدوا وداكشي. المهم هادو مزيونين عجبوني ورطب حتى في الشكل ديالهم عجبني انا، داك المنظر ديالهم عجبني. انا ندير لكم الشكل النهائي كيفاش جا. شوف اسراء فين نعست لي المونيكا ديالها، زعما اسراء عرفتوا كارثة معاه، قالت لك البلاصة ديالي تنعس فيها. ها خلاص هاد البلاصة فين كيبان لكم هنايا القران هنايا، على حساب كنت نعمل واحد الفلوره ديال الضو، جا باهم قال لي لا، قال لي على حساب الضو حداهم من هذيك تشعل ويخرا تشعل، فهمتي كيفاش؟ هاد الطفايه حداهم ماشي تاع ينوضوا عاد دغيا يشعلوا الضو، ولا بغاو يمشيو للحمام ولا بغاو يديروا شي حاجة، زعما الضو حداهم. صافي جا البيت على هاد الشكل هذا، راه كل وحده بليزار ديالها. المهم على ما هذا عاد نجبد لهم داك الكوفرليات، يعني ماشي غلط غير رقاق عادي نتا هما. المهم الشكل ديال البيت كيفاش جاو، كيما كيفاش جاو معوطين. صافي الماريو ديالهم هم مشدود، عملت لهم تما داك بحال هاي دوره صغيرة، يعني حتى هي مزيونه يدي يحطوا عليها رجليهم. ايوا صافي. المهم درت واحد شوية ديال التغيير. خلاص الرواق عملت لهم على هذا الشكل هذا، وبغاو يهبطوا ال rideau، يهبطوا بغاو يطلعوه، وعلى حسب هذا عندي فيه الشباك ما كنخافش عليهم، زعما اذا على اسراء كنقول لها شوف فين واقفة حاد، يعني اش غنقول، كتقول لي مونيكا ديالي ما تهزاش. المهم هو هذا البيت ديالي جا على هذا الشكل هذا. دابا غنستعدوا للغدا عاود شنو نعملو. المهم خلاص هنايا راه جبت نص كيلو ديال الكفتة، ودرت عليها شوية ديال الابزار، شوية فلفله حمراء والملاح، وخلاص الفلفله راني بديت كنحل فيها، درت حتى رتقه ديال الحار، كيعجبني الحار انا. ايوا غادي نعمل واحد الراس البصله، غادي نقطعوها غير هيداك على حسب ما شرملها لي شي عملت تشرميله راسي. صافي عملت شوية الكيمون، شوية الملحة، فلفله حمراء، شنو صافي غادي بعدين غادي نخلط هادشي كامل، ندخل فيه هذا، وعملت شوية الخرقوم باش كيعطي اللون. وصافي غادي نخلط هادشي كامل بيدي، وغادي نعملها كويرات، وغادي نصوبها في المقله النهار غير ديال القلي. المهم قليت شوية ديال الفلفله وشوية ديال البطاطا وشوية ديال الكفتة. تبارك الله، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. يعني بنادم كل نهار ورزقو، كل نهار بنادم شنو كيبغي يعمل. صافي دابا هكايا غادي ندخل فيها ديك التشرميله مزيان مزيان، تعرفوا الكفتة كيخصها تدخل فيها لقامه. صافي هنا غادي نبدا نكور، غادي نعمل هذاك الصبيعات هيدا طوالين. صافي من بعد ما دخلت فيها داك الشرموله، ها البطاطا ديالي كتقلى والفلفله، هانتوما صافي الفلفله راه بدات كتقلى، نقص عليها البوطه والبطاطا حتى هي. ايوا الغدا ديالنا هو علاني وجدت. المهم الكفتة ديالي كورت على.